السلام عليكم. دونك نكملوا على لا كوريكسيون. دابا سالينا الحمد لله لا بارتي ديال اورينتي اوبجي. هادي كوريكسيون ديال ليكزامان بيان سور دو باساج ديال ديفلوبمون انفورماتيك. كملنا الاورينتي اوبجي، وصلنا لا بارتي ديال ايفينيمونسيال. دونك اورينتي اوبجي كنا ساليناها في هاد لا كيستيون 8. سالينا الكلاس ديالنا، كان عندنا دو كلاس فيل اي كلاس بي. دونك دابا غنبداو هاد لا بارتي ايفينيمونسيال. ايفينيمونسيال هي لا بارتي اللي غنطبقو فيها داكشي اللي شفنا في اورينتي اوبجي. دونك سوا الفورمولير سويفون، عطاونا هاد الفورمولير هذا فيه مجموعه ديال لي كونترول. فيه هذا كومبو بوكس، ليست ديرولونت، فيه هذه ليست بوكس، هذا دي راديو بوتون كرواسون ديكرواسون، هذا بوتون سميتو تري، هذا اوردر انيسيال. انا وجدت هاد الانترفاس، وجدتها هي هادي. فوالا دونك شنو مكتوب هنا؟ جيستيون دي بي. ندير جيستيون دي بي واش كمان هنايا، جيستيون دي بي. فوالا جيستيون دي بي. فوالا دونك ما درتش بي وما درتش فيل، هادو اللي بقاو لي هنايا. دونك نزيدهم ليبل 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 ليبل. فوالا دونك بي هنا، فوالا وهنا فيل. فوالا هادي هي الانترفاس خاوية طبعا. الانترفاس من الكود ما فيها حتى شي كود مازال. فوالا فوالا الانترفاس ديالنا ما فيها حتى شي كود مازال، غير صايبط الانترفاس باش نربحو الوقت. هنايا كيحدد لك، كيقول لك شنو غدير فيها. دير فيها واحد كونترول كومبو بوكس سميتو كدا وكدا. درت هادشي كامل ليست بوكس، جوج راديو بوتون وجوج لي بوتون وسميتهم كدا وكدا. درت نفس الاسماء اللي عطاولي هنا طبعا. D'accord, نجيو لا كيستيون 1. لا بروميير كيستيون كيقول لك déclarer une collection des objets P. Donc je vais déclarer une collection اللي غتاخد ليا les objets P. غنديكلاري واحد لا كوليكسيون. نمشي للكود، بوطون دروا افيشي الكود. دونك نديكلاري، قال لي شوف فين نديرها انا دو مانيير جلوبال. ديكلاري كوليكسيون ديال لي زوبجي بي. يعني هاد لا كوليكسيون هادي غتكون اون ليست اللي غيكون فيها لي زوبجي دو تيب بي. فوالا اون ليست جينيريك. داكور، هاد كوليكسيون اسمها كول بي مثلا. فوالا قالك ديكلاري، ما قالكش كريي. دونك نديرو لها هكا. لو كان قالنا كريي نديرو ايكال نيو بلا بلا. Donc, sinon, درت égal new, c'est pas grave. Voilà, des objets P. Donc, la collection هادي call P غيكون فيها c'est une liste, c'est une collection ديال غيكون فيها les objets de type P. D'accord. Donc, السؤال الأول درناه عليه نقطة واحدة. D'accord. السؤال الثاني كيقول لك écrire le code s'exécutant au chargement qui permet de. غير هذا عليه نقطة واحدة عاوتاني. لو كود اللي كيتيكزيكوتا في لو شارجمون ديال لو فورمولير. شنو هو الشارجمون ديال الفورمولير؟ نرجعو للفورمولير. الفورمولير ديالنا هو هذا كامل. الشارجمون هو اللود. إلا درنا دوبل كليك على الفورمولير ديالنا يعطينا هنا فورم واحد لود، لأن هذه بروغراماسيون ايفينيمونسيال. بروغراماسيون ايفينيمونسيال شنو هي سويت ان ايفينمون غنبروغرامي انايا واحد الكود ديغيير. يعني إلا كليكيت هالكود، ندير واحد الكود خاص بالكليك. الى تشارجا الفورمولير اللود هي تشارج، كاين الفورمولير كيتشارجا. معنى كيتشارجا يعني كيتقاد باش يبان لينا كما كيبان لينا في الواجهه مستطيل اولا مربع ولا ما عرفت شنو بالشكل ديالو. داكوغ، دونك حنا اللود ديال الفورمولير. دونك هنايا ديجا نقطه واحده. remplir la collection par les pays suivants. Voilà. Donc la collection ديالنا غنبداو نعمروها. داكوغ، هاد الكوليكسيون ديالنا سميتها كول بي. داكوغ، غنبداو نعمروها. فوالا نكريوها هنا، نعمروها هنا في اللود. داكوغ، خلينا نعمروها دابا. سينو احسن خلينا نديرو هكا. نجي نديرو هنايا خطره وحده. كاين ناس ممكن نكريوها خطره وحده. شنو كندير هنا؟ ايكال نيو. فوالا ايكال نيو
هنايا بلا فوالا نكريوها هنايا ديريكتومون فوالا هنايا. دونك هنا دي فيها ديكلاراسيون وفيها كرياسيون او ميم طون، كاينها خاويه ما فيها والو، ما كاين حتى مشكل هنا حاليا. داكور قال لك نعمروها. دونك remplir la collection par les pays suivants. دونك هاد لا كوليكسيون طبعا خصنا نعمروها. كيفاش كنعمروها؟ هاد كوليكسيون سو فورم دو كاز. قلنا لي كوليكسيون لي ليست جينيريك، اي كوليكسيون عندها دي كاز اللي تما فين كيديروا دوك لي زوبجي. كل كاز فيها واحد لوبجي بي، لوبجي بي دو تيب كلاس بي. داكور. دونك غنكريو بعدا واحد لوبجي دو تيب كلاس بي سميوه بي. داكور ايغال نيو بي. المهم نشوفو شنو غنديرو في هنايا ماشي مشكل. دابا نكريو واحد بي، واحد لوبجي اللي غنخشيوه في هاد لا كوليكسيون ديالنا، في هاد لا ليست ديالنا، لان هاد لا ليست ديالنا جو ريبيت بحال الا فيها دي كاز ما فيها والو في الاول، لكن نهار غناجوتو فيها اليليمون كيتاجوتا بشكل ديال كاس. في اخر المطاف في الاخر خص يكون عندنا بحال هكا، في اخر المطاف بوان ات يكون عندنا بي بحال هكا. دونك كنكري واحد بي، واحد اوبجي بي من لا كلاس بي. داكور. خلي دابا ما تسوقوش لهاد الشيء اللي مسطر عليه. من بعد ما عادش غنديرو دي مانيبيولاسيون يمكن هنايا في الاخر خاص ديك لا ليست ديالنا غناجوتي ليها داك بي. فوالا حنايا نشوفو شنو قال لنا رومبلير لا كوليكسيون بار لي بي سويفون. شحال من بي؟ كاين ماروك، كاين تونيزي ياك، كاين جورداني. ثلاثة ديال لي زوبجي. داكور نديروهم نيت هنايا بهاد الطريقة هادي. بي ماروك يعني هذا بي ديال ماروك. داكور. وغنجيو عند الاخر عاوتاني نديرو ليه بي تونيزي ولا سبوت ماشي مشكل باش نديروهم صافي. من بعد جورداني تونيزي، من بعد هنا جورداني. انا غير كندير هاد الاسماء اي باش نسهل فوالا مانيبيولاسيون. دونك عندي ثلاثه ديال لي بي دابا، المغرب تونس والاردن، ثلاثه ديال لي بي هادو في اخر المطاف كلهم خصهم يتاجوتو عندي هنايا. كلهم خصهم يتاجوتو هنا. كلهم فوالا سنبقى بحال هكا. كريتهم دي بي، كريتهم ومن بعد اجوتيتهم لا ليست ديالي. شاك بي راه فواحد لاكاز في لا ليست ديال لي بي ديالي اللي كريت في الاول. داكور. طبعا هادي سطر عليها لان ما عنديش شي كونستركتور سونز ارغيومون في لا كلاس بي اللي عقلتو. لا كلاس بي هي نرجعوا ليها، لا كلاس بي لي كونستركتور اللي درنا فيها اللي عقلتو هما هادو، هاد الجوج. بابليك بي عنده لو نون، بابليك بي عنده لو نون وكابيتال. حنا غنشوفو شنو غنحتاجو هنايا في لو كا ديالنا. داكور. لي بي شنو فيهم؟ لي بي فيهم لو نون ديال بي وفيهم ان انسومبل ديال لي فيل. داكور. chaque pays fait un ensemble ديال les villes à l'intérieur. و chaque pays a une capitale و chaque ville a le nom et la population. D'accord. donc حنا شنو درنا هنايا؟ درنا le nom capital. ممكن نعيطو le nom capital لهاد سميتو هاد الكونستركتور. ممكن نعيطو ليه هنايا هو اللي غنخدمو. باردون فين غادي هنايا في الكود ديالنا ديما حنا في اللود مازال هنايا لو نون كابيتال. لو نون سي ماروك، كابيتال سي رابا. دابا ما غيعطيناش، ما غيسطرش عليها لان كاين هاد الكونستركتور هذا. داكور ما غيسطرش عليها كاع. خلينا نديرو نفس الشيء هنايا. نشوفو هنا بعدا شنو كاين. تونيزي بالنسبه للماروك واخا عرفناه. بالنسبه لتونيزي ما عندها والو، ما درنا فيها والو. تونيزي خليناها بحال هكا.
خليوها هكا حاليا. دارو دي تيغي تما مقالو لنا عليهم حتى حاجة بحال هاد لي تيغي. لا جورداني، لو نون جورداني و عمان. جورداني و عمان هنا. فوالا دونك كرينا هاد لي بي، كرينا المغرب مثلا بحال اللي غنطبقو على المغرب نطبق على الاخرين كاملين. داكوغ. دونك كرينا المغرب، لو نون ديالو ماروك، لا كابيتال ديالو غابا. هادشي على حساب داكشي اللي عندنا هنايا في بي. داكشي اللي عندنا هنا في بي، لو نون ديال بي و الكابيتال ديال بي. داكوغ. وهادي راه كونستركتور راه درناه قبل اكسيتيرا. شنو بقى لينا؟ طبعا نرجعو للكود. بقى لينا ان هاد لو بي هذا فيه ان اونسومبل ديال لي فيل. داكوغ. هاد البي هذا اللي بغينا ناجوتيو، قبل ما ناجوتيو خصنا نحدو ليه لي فيل ديالو. في ان اونسومبل دو فيل. وحنا عندنا هنايا في بي لا ليست ديال لي فيل ديال بي. دونك هنايا بي من كريناه دو تيب بي، وهنا بي ماروك بوان list ville, voilà, c'est une liste. Point add, d'accord. شنو عندنا؟ عندنا شنو عندنا هنايا؟ point add, pardon, new ville. voilà. شنو عندها هاد لا فيل؟ عندها السمية وعندها لا بوبولاسيون. دابا خلينا غير نديرها هكا وصافي. نسد هنا. دونك السمية هي كازابلانكا 335,900. كازابلانكا 135,900. فوالا. زدت اون فيل. نزيد عاوتاني اون اوتر فيل. شحال لي فيل كاينين هنا؟ 4 لي فيل في التوتال. 4 لي فيل في التوتال. دونك ندير بحال هكا. فوالا. دونك خلينا نخدم غير على المغرب، الاخرين راه كوبي كولي. فوالا. المغرب كرينا لو بي ماروك مباشرة في لا كرياسيون سميناه ماروك، لا كابيتال ديالو غابة، لأن عندنا كونستركتور فيه لو نون كابيتال، فيه دو زارغومون. وجينا كنأجوتيو لي فيل، لا ليست ديال لي فيل ديال داك البي. داكوغ. أجوتينا كازا، أخرى غابة، فاز et je pense Tanger. Voilà. Fès et Tanger. Voilà. Population ديال كل وحدة 577,000. فاس 111,200. 111,200. voilà. Tanger 974,000. 974,000. فوالا. دونك المغرب كريتو. ممكن نجي هنايا وندير لاجو. ما بغيت ندير مباشرة هنايا، ما نجمعهم حتى الاخر وناجوتي، ولا كل واحد ناجوتي بوحدو. خلينا ناجوتي بوحدو ماشي مشكل هنايا. فوالا. دونك عندك 3 ديال لي زيتاب. انت ساليتي لاجو ديال واحد البي في لا كوليكسيون ديالنا. نفس هاد العملية غنكروها بالنسبة لي زوط. دونك غنسوبريمي هادشي، هادو خليهم بلا ما نسوبريمو. ندير كوبي كولي، كوبي هادشي، ندير ماروك باش يبان هنا. تونيزي، فوالا. تونيزي ندير نفس الشيء. كوبي كولي، خلينا هاد الشيء لتحت.
دونك شنو غنمشي ندير؟ نجيب هذه ديال تونيزي نديرها هنا، داكوغ. فوالا. دونك شنو بالنسبة لي فيل؟ تونيزي ما عندهاش يمكن لي فيل. طون تونيزي ما عندهاش لي فيل، ما عندها حتى حاجة. دونك ديريكتومون نديرو شي لي فيل، ديريكتومون اجوتيو تونيزي. فوالا تونيزي خاوية، اجوتيوها خاوية. من بعد لا جورداني هكاك عطاوها لينا. من بعد لا جورداني نمشي نكوبي كولي عاوتاني داكشي اللي درنا المغرب بحال بحال. فوالا نجي هنايا فوالا نجي هنا ندير هادي بلا جورداني. فوالا دونك لا جورداني هنايا، هنا اجوتي ماروك، جورداني ايوا ماروك. درت هنا تونيزي صافي درتها. دونك هنا لا جورداني، فوالا فوالا هنا لا جورداني سمحولي نزيدكم. فوالا دونك نفس الشيء عافاكم، ما بقيتش مع بزاف نفس الشيء لان فوالا عمان ندير هادشي هنايا عمان باش نديرو مسائل مدادة الزرقاء هاي 3 د ليفيل زرقاء البيض البيض هاد صافي مكايناش هادي. فوالا لا بوبيلاسيون 99 41 99 41 99 زيد 39 52 27 39 52 27 زيد 25 صفر 6 25 صفر 6 45. فوالا هي هادي ولا كابيتال راه عمان. دونك تخي بيان بحال هكا نكونو سالينا. فوالا سالينا هاد لا كيسيون اللي قالك au chargement des convox remplir la collection par les pays suivants. Voilà. Donc نموذج واحد نطلع الفوق شويه هكا باش يبان. كاينه في الاول لا كوليكسيون اللي غتشد لينا لي بي، غتشد غير لي بي في لي كاس ديالها. كرييت واحد البي ها هو تيب بي سميتو ماروك في لو نون ديالو وعطيتو الكابيتال واجوتيت في لي ليست ديال لي فيل ديالو اجوتيت دي فيل جداد. كل فيل عندها السميه ديالها استغلي داكشي اللي درت في اورينتو اوبجي عندها السميه ديالها لو نون وعندها البوبولاسيون ديالها انت صافي. وكنجي كناجوتي داك البي نفس الشيء اللي درت لتونس نفس الشيء اللي درت للجوردان. لتونس ما عطاوليش لي فيل ما درت والو داكوغ. حقا طون تونس هنايا ماشي معطاونيش. عندي تونيزي عندي تونيزي نسيت ما درت عندي تونيزي كابيتال اللي معطاوهاش والو. تونيزي كاينه تونيزي كاينه كنت نسيتها. فوالا تونيزي كاينه الاسم كاينه لا كابيتال هي اللي مكايناش دارو ليها تيغي معرفتش خليو تيغي هكا داكوغ. لي فيل مكاينش لي فيل سينو خليها باغ ديفو باغ ديفو ديسترينغ هو فيل صافي نفس الشيء بالنسبه لا جورتان سي بون مزيان. حنا عندنا دابا هاد كول بي سي لا كوليكسيون ديال لي بي فيها 3 ديال لي بي دابا في كل كاس ديال كول بي فيها واحد الدوله. ماروك كاين في واحد لاكاس، تونيزي كاين في واحد لاكاس، جورداني كاين في واحد لاكاس. من غتدخل ديك لاكاس مثلا ماروك غتفتحها غتلقى سميتها ماروك عندها كابيتال غابه وتدخل داخل ديالها تلقى عندها اون كوليكسيون ديال لي فيل عاوتاني فيها لي كاس لداخل كلشي هادشي في كاس وحده ديال هاد كول بي باش نكون واضحين مزيان. كيستيون هذا كيسيون شحال عليها 6 نقاط لان كدي شويه الوقت دونك عليها 6 نقاط في هاد التخرميز هذا 6 نقاط تري انتريسونت هاد لا كيسيون. انا ما رديتش البال ل 6 نقاط ردوا البال عافاكم النقاط داكور. هنا دابا قال لك شارجي à partir de la collection دابا لا كوليكسيون عامره عندنا لا كوليكسيون عامره بثلاثه ديال الدول منها غنشارجيو لو كومبو بوكس باغ لي نون دي بي. لو كومبو بوكس شمن كومبو بوكس ارجعوا هنا شمن كومبو بوكس. كومبو بوكس هو هذا ديال بي طبعا كومبو بوكس راه خاوي هنا جيتي تشوف كومبو بوكس هنا
في حتى حاجه داكوغ ما درنا ليه حتى شي كود دابا غنشارجيو charger à partir de la collection le combo box فاش من événement هذا هاكاكم غنرجعو écrire le code s'exécutant au chargement مزيان au chargement يعني في اللود مازال رانا في اللود à partir de la collection on va charger donc في اللود toujours في اللود مازال رانا في اللود سالينا ماروك سالينا تونيزيا جورداني عمرنا كول بي دونك هنايا chargement du combo box ديال لي بي داكوغ دونك باش نشارجي كومبو بوكس ديال لي بي خاصني نمشي نبالايي لا كوليكسيون ديالنا داكوغ باش غنشارجيو بعدا لي بي باغ لي نون دي بي فوالا مزيان دونك نديرو فور ايتش حسن توصل علينا هكا شويه فور ايتش داكوغ in هاد لا كوليكسيون هي هادي هي call P de quel type de type P d'accord نديرو شي كي هنا ندير P هنا لكل P كبي في call P لأن call P ما تنساوش هي الفوق call P درنا لي كاز ديالها type P هاكا نشارجيو دابا combo box P سميتها ياك combo box P point items هكا كنشارجيو الكومبو بوكس كنعمروه زعما point at فوالا كنكتبو داكشي لداخل باش بغينا نعمروه شنو هاكا وي غنعمرو هنايا فوالا دونك هاد لي بي لداخل بي باش غنعمروهم بلو نو ديالهم فوالا بلو نو فوالا دونك كندورو على لي كاز ديال كول بي كنلقاو فيهم دي بي وكل بي طبعا عنده السميه ديالو كنعمرو بها كومبو بوكس داكوغ نقدروا نديرو واحد القضيه مزيانه احتياطا كدار هذه في الكومبو بوكس اون جينيرال كومبو بوكس بوين ايتمز بوين كلير يعني الا كانت فيها شي حاجه قبل كتمسح كتعاود تشارجي مزيانه هذه القضيه اي فوالا